السلام عليكم ورحمة الله. إلى أخويا الكرغولي في جميع بقاع العالم، اذهب وراجع التاريخ. الصحراء الشرقية هي مغربية أبا عن جد، التاريخ يشهد بذلك. لو رجعنا وشفنا في التاريخ لقاو أنكم تتقولوا أن الدماء ديالكم مشات على قبل هذيك الأرض. ماشي مشكل، الدماء ديالنا مشات على قبلكم في إيسلي. فهل الجزائر العاصمة مغربية؟ لا ماشي مغربية. ولا قلت مغربية دابا غنكون كنخربق، ولكن الدماء ديالنا مشات معاكم في إيسلي، مشات معاكم. المغرب شنو استفاد؟ ما استفاد حتى شي حاجة. استفاد انه جاتو حماية، واستفاد انه خسر العلاقات ديالو مع فرنسا. كانت علاقات اسطورية تاريخية قبل من الحماية. نزيدك حاجة اخرى، بشار وادي، سير دابا سول الناس تماك، سير سول وشوف، غتلقى الصحراء الشرقية المغربية مكتوبة في الجدران. مازال جمعيات لحد الان اضطهدت من طرف نظام العسكر الكابرانات، اضطهدت لانها تقول ان الصحراء الشرقية مغربية. دابا حاليا سيروا ديروا استفتاء، سيروا شوفوا الناس شنو باغي، راه باغي المغرب. الصحراء الشرقية مغربية، والمغرب غياخذ الارض ديالو ديك الساعة. اللي بغى يبقى مرحبا به، اللي بغى يمشي شي بلاصة اخرى يسكن فيها يمشي، ما عندناش مشكل. واللي غيبقى راه مغربي، غياخذ الاوراق ديالو والتباتات ديالو المغربية، وغيكون في ارض مغربية حره. امريكا علاقات ديالها اول بلد اعترف بها هو المغرب. انجلترا الملكة اليزابيث الاولى والمولي الحسن الملك حسن الاول، التاريخ يشهد بالعلاقات المغربية اللي ضاربه في التاريخ. شوف هذوك الناس كيخليو امور ديالهم عندهم في الارشيف، كلشي عندهم في الارشيف. ودابا فرنسا قررت انها تجبد الارشيف ديال الصحراء الشرقية، وشارل ديغول وثائقيات ديالو خارجين، وكاع الوثائقيات اللي كان كيقولوا مسرين في مزاليج ديال فرنسا غيخرجوا، وغيبانوا في نتفليكس، وغيبانوا في الاذاعات، وغيبانوا في الاذاعات العالمية، ماشي لا مغربية لا جزائرية، غيبانوا في الاذاعات العالمية اش كيقول على الصحراء الشرقية. وثائقيات ضخمة على التاريخ ديال المغرب وعلى التاريخ الحقيقي وعلى الارض اللي سلبت المغرب بالوثائق وبالدلائل. الموضوع ما بقاش فيه لحقاش انا قلت لا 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 لا، بقاتش علاقة مغربية جزائرية. وثائقيات من دول اخرى، دول اللي عندها تاريخ، دول اللي عندها واحد تاريخ ما تولداتش في الستينات ولا في الخمسينات وجيت تقول كان دولة. الدول اللي في الستينات الخمسينات راه دول جديدة، ماشي تعتبروش دول اللي عندهم واحد القيمة اثر في العالم. دولة ما عندهاش أكثر من 300 عام راه ماشي دولة هادي. الدول هما اللي عندهم 200 عام الفوق. الإمبراطورية العثمانية تقول لك أنا دولة، من حقها تقول أنا دولة، لأن من القرن 19 18 إمبراطورية عثمانية، ودابا بقاو تركيا وهادي. إيران نفس الشيء، الفرس معروفين شحال هادي. أمريكا كذلك، لندن كذلك، مع تحفظي على الفرس وإيران. لندن كذلك، يعني بريطانيا، إيطاليا عريقة في التاريخ، إيطاليا، اليونان، يعني كاينين دول اللي هما قديم، يعني مبدلين لهم اسماء، روما، إيطاليا، روما وهادي، ولكن هادو عندهم ارشيفات، عندهم تاريخ، كاين شي حوايج مخبيين في الارشيف. والارشيف المغربي نجبدو لكم تسطاو التاريخ، راه مكتوب، راه عندنا ارشيف ملكي من اجداد الاجداد الاجداد، راه باقي مخبي داك الشيء، مستوكي في التاريخ كامل. راه مؤرخين المغاربة كياكدوا هادشي، راه الصحراء الشرقية مغربية. واش بغيت تاخذوا لنا ارضنا؟ واش حقنا باغيين تاخذوا لينا؟ وسيدي بشار مغربية يا سيدي، تندوف مغربية، واش بغيت تاخذ لي ديالي ارضي؟ راه ارضي هذيك حقي ديالنا هذيك البلاد. واش حنا نقول لكم بلادنا حقاش 100 مليون ل 500 الف شهيد، وهذاك موضوع اخر كاع الناس حنا كمتنا في اراضي. واش المغرب فاش ماتوا المانيا غنمشيو نقولوا للالمان ارضنا؟ واش دابا حنا غنمشيو نقولوا لهتلر حنا حررناهم من هتلر؟ غنمشيو هتلر اعترف بالمغاربه قال لهم عطوني جيش مغربي احكم العالم، نقول لهم ارضنا. والجابوني ملي كيقول لك المغرب اقوى عقل في العالم، مول العقل المغربي اذكى عقل في العالم. غنمشي عند اليابانيين نقول لهم لا حكاش حنا اقوى عقل، عطاونا التكنولوجيا ديال، عطاونا الروبوتات، عطاونا لا. واش حنا مين غنمشيو سميتو من قال هتلر كدا وحاربنا وفازت المانيا او الغربية ورجعات وهادي، غنمشي نقول لهم عطيونا حقنا من المانيا؟ واش فرنسا اللي شاركنا معاهم الجيش ديالهم وهادي، غنمشي نقولوا فرنسا اللي عطاونا حقنا؟ الدم شنو علاقته بالارض؟ الدم كدا هادي، ولكن خديتوها بواحد الطرق اللي هي ملتويه. تونس كتسالكم الارض، حنا كنتسالوكم الارض، راه واقع هذا، راه واقع، الحقيقة، راه أرضنا عباد الله، ديالنا حقنا غناخدو بالقانون. حنا غاديين بالقانون، ماشي كنقولوا غناخدو بالغصب ولا غنمشيو، لا بالقانون، قانونيا، قانونيا كل شيء غيكون قانوني، ماشي زعما صحة ولا قانون، حيت هذيك أرضنا قانونيا أرضنا. وثائقيات كاين بزاف. شوف سير اي واحد كيوصل لهاد اللحظة، سير اخويا رجع عندي فيديوهات shorts بزاف، دخل ليهم، لانه فيديوهات طويلة كيكون فيهم انا بزاف. فيديوهات شورت كنعطيكم فيهم مقاطع، دخل غتلقى 4 الاجزاء كنظن تاع شارل ديغول من البداية حتى الاخر، شاهدهم وغتفهم القصة بعدا. سير شاهد عاوتاني ديال واحد المؤرخ جزائري، واحد الشيخ جزائري، سير شوف واحد منهم جزائري، سير شوف واحد المؤرخ تونسي اش كيقول، سير شوف واحد المؤرخ فرنسي اش كيقول، سير شوف واحد المؤرخه مغربية اش كتقول. الناس اللي متخصصين شنو كيقولوا في هذا الموضوع. عبد ربي راه ماشي شي متخصص ولا، ولكن كنشوفوا المعلومة وكنعرفوها وكنبحثوا عليها وكنلقاوها. المغرب مبغيش شي حاجة ماشي ديالو، ديك ارض مغربية وبالقانون وبالوثائق، وغيخرجوا الارشيف الفرنسي قريب باش يخرج، غنشوفوه جميعا ان شاء الله. تعرض في نتفليكس، غيتعرض الجزيرة، غيتعرضوا في الجميع الوثائق، وغتشوف وغتشوف غتشوف غتشوف. والاعلام الBBC غدوي، والMBC غدوي، والجزيرة غدوي، والCNN غدوي، وانتم غتشوفوا. وهاديك الساعة غتعرفوا. قال لك مشى رئيس تبون مشى للأنقرة، قال لهم نلقاو كيفاش نسلكو صافي، نعترفوا في الصحراء المغربية، يبعدونا من الصحراء الشرقية، يبعدونا من هذا الموضوع الشرقي. وانت كيفاش نبعدوك من الصحراء الشرقية؟ واش انت يلاه باغي تعترف لنا بالصحراء المغربية؟ وانت راه اعترفوا بالصحراء المغربية، راه مجلس الامن اعترف بها. انت شكون انت؟ انت شكون انت؟ راه مجلس الامن اعترف بالصحراء المغربية، سالينا داك الموضوع. انت يلاه بغيت تدوي معايا الصحراء الشرقية ديالي. ان شاء الله قريبا. بغينا المغاربة، بغيت مغاربة، شوف مغاربة العالم عارفكم اقوياء، المغاربة ديالنا اللي وصل معنا الفيديو لهاد الساعة الثانية اشترك. ما يمكنش تكون ما مشتركش معنا في قناة اصاحبي، اشترك معنا في قناة. ابي عمي جدي اخي اشترك في القناة، ضروري تشترك، كيفتك بزاف ديال الفيديوهات، اشترك باش يطلعوا لك الفيديوهات كاملين. خصوصا نا قدام عندنا 3 المواضيع اللي غنناقشوا. الموضوع الاول الصحراء ديالنا الشرقية، الموضوع الثاني مغاربة الخارج ان شاء الله اللي يدخلوا عندنا البلاد، شوفوا كيفاش الدخول ديالهم، مرحبا وداك الشيء ديال الدخول ديال المغاربة ان شاء الله ديالنا. والثالث هو كاس العالم، ان شاء الله المغرب غيفوز كاس العالم. تحياتي، تهلاو.